يا عمي هاي فلسطين. لا يا أمي، هي القنيطرة. اتركوني موت، اتركوني موت. شو قيمة الحياة بعدك يا فلسطين؟ شو قيمة الحياة بعدك يا فلسطين؟ اسمعي وصال، يا بتيجي معي يا كل واحد يروح بحال سبيله. لا بيجي معك. لكن جيبي الولد والحقيني. عم تسرقوا وتنهبوا؟ هذا الاكل اللي عم تطعموه لجنودنا؟ يخرب بيتكم، ليكن اليهود عم يشوفونا من غير ناظور. تاخدوا شتمي مات بفلسطين. اسمع، اي والله اسمع، فهمت عم بيقولوا مات بفلسطين. أنا خايف على أبي، أنا خايف على أبي، أنا خايف على أبي، أنا خايف على أبي، أنا خايف على أبي. بتبلغ العقيد أديب إنه ما تغير شيء، وخليه يتصرف حسب الاتفاق. لك ما بتعرف إنه ما في لا شفقة ولا رحمة مع العناصر الهدامة يا كلب؟ وعم بتخل بالأمن كمان مو هيك؟ لك البلد فلتانة، ما فلتانة. امشي معي هلا بورجيك شو استرجيك، والله لنسلخ جلدك سلخ. امشي قدامي والله لنسيك حليب امك. بركي بتطلع على البرية وبتقطف لي شي ضمة قاس. قاس؟ خايفة يكون أبوك عم يتعذب بقبره. عم يتعذب؟ بقبره؟ ليش امتى يا أمي أبي كان له قبر؟